هل طفلك يعاني من السعال خصوصا أثناء الليل؟ جربي هذه الوصفة الطبيعية والآمنة قبل أي دواء. لكن أولا صلي على النبي الكريم واكتبي اللهم صل وسلم عليه في التعليقات المكونات والطريقة. خذي موزة ناضجة قشريها وقطعيها إلى قطع صغيرة وضعيها في إناء زجاجي. أضيفي ملعقة صغيرة من السكر فقط، ثم ضعي الإناء فوق حمام مائي على نار هادئة لمدة 10 دقائق. راقبيها حتى تصبح الموزة طرية وتخرج سائلها المفيد. اتركي الخليط يبرد قليلا، ثم قدمي لطفلك ملعقة صغيرة صباحا وملعقة أخرى مساء. الفوائد المذهلة: تهدئ السعال وترطب الحلق، تساعد على نوم مريح وطعمها لذيذ، سيحبه طفلك. هذه الوصفة مناسبة للأطفال من عمر سنة فما فوق، خالية تماما من المواد الكيميائية أو الإضافات الضارة. شاركوني تجربتكم في التعليقات، ولا تنسوا تكتبوا اسم طفلكم لنرسل له تحية خاصة في الفيديو القادم.